السلام عليكم. مع اقتراب شهر رمضان المبارك وبدء القنوات والفنانين بتنزيل الإعلانات والبوسترات الخاصة بالمسلسلات المشاركة في الموسم الدرامي، وبدأ الكثير من جمهور رامز جلال بيتساءل عن موعد نزول الإعلان الرسمي للبرنامج. واليوم بهذا الفيديو راح أعرفكم على موعد نزول الإعلان الرسمي لبرنامج رامز جلال، وأيضا موعد نزول البوستر الرسمي للبرنامج. بس قبل لا نبدأ الفيديو أتمنى منكم أن تشتركون بالقناة وتفعلون زر الجرس حتى يوصلكم كل جديد بالقناة. بوستر برنامج رامز جلال بينزل قبل شهر رمضان بحوالي تقريبا اسبوع، ومن الممكن بيكون هنالك بوستر تشويقي يسبق البوستر الرسمي للبرنامج وبينزل قبل 10 ايام تقريبا، والاعلان الرسمي لبرنامج رامز جلال بينزل قبل يومين او 3 ايام تقريبا من شهر رمضان المبارك. وقنوات عرض برنامج رامز جلال هي قناة MBC 1 و MBC مصر وقناة MBC العراق وعلى قناة MBC 5. وبس اذا عجبكم الفيديو اتمنى منكم ان تشتركون بالقناة وتفعلون زر الجرس حتى يوصلكم كل جديد بالقناة.